هل تعتقد أن النباتات مجرد أشياء خضراء نستخدمها في الطعام والديكور؟ الحقيقة لا، فالنباتات لها حياة ربما تكون غير مدرك لها تماما. لقد نشأ الجنس البشري جنبا إلى جنب مع النباتات، ونحن معتادون تماما على رؤيتهم لا يفعلون الكثير من أي شيء. لذلك ننظر إلى النباتات كأشياء غير حية لا تستطيع أن تفعل أي شيء سوى أن تطول وتؤكل وتزبل. وما لا نعرفه أن أعضاء المملكة النباتية قادرون على القيام ببعض الأشياء الرائعة. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء لم تكن تعرفها يمكن للنباتات القيام بها. 10. تعرف النباتات ما هو الوقت؟ قد تدرك أن لدى البشر والحيوانات ساعة داخلية تعمل عليها أجسامنا تسمى إيقاع الساعة البيولوجية، لكن هل تعلم أن النباتات لديها هذه الساعة أيضا؟ هذا يعني أنه يمكنهم الاستعداد لأوقات معينة من اليوم مثلما نفعل نحن. على سبيل المثال، لا تتفاعل النباتات فقط مع الضوء الذي يظهر عند شروق الشمس، إنهم يعرفون أن شروق الشمس قادم ويستعدون له بيولوجيا. فقد وجد العلماء أن النباتات تستخدم السكريات التي تنتجها للحفاظ على الوقت، حيث تساعد هذه السكريات على تنظيم الجينات المسؤولة عن إيقاع الساعة البيولوجية للنبات. 9. التواصل عبر الجذور. تبدو الأشجار غير واضحة إلى حد ما للوهلة الأولى. الأغصان تهب برفق في النسيم، ومخلوقات الغابات التي تعشش في جذوعها. لذلك من المحتمل أن تتفاجأ قليلا عندما تعلم أن الشجرة التي اعتدنا على رؤيتها من المحتمل أن تجري محادثة كاملة تحت قدميك. اكتشف الباحثون أن النباتات لديها القدرة على التواصل مع شبكة تحت الأرض تتكون من الفطريات. تخدم هذه الشبكة من الفطريات النبات بطرق متعددة. وجدت إحدى الدراسات أن نباتات الطماطم كانت قادرة على استخدام شبكة الفطر لتحذير بعضها البعض من الإصابة بالآفات الضارة. ووجدت دراسة أخرى أن الأشجار المتصلة عبر شبكة الفطريات يمكنها نقل العناصر الغذائية من وإلى بعضها البعض. ويعتقد أيضا أن الأشجار الكبيرة تنقل العناصر الغذائية إلى الشتلات الأصغر لمساعدته على البقاء على قيد الحياة. ليس هذا فحسب، بل يمكنهم أيضا تقويض النباتات غير المرغوب فيها عن طريق نشر مواد كيميائية سامة عبر الفطريات. فلذلك الأشجار قادرة على إرسال الرسائل ومشاركة الموارد ونشر البرامج الضارة. 8. الغابة مصنوعة من شجرة واحدة. الطبيعة مليئة بالمفاجآت فقط عندما تعتقد أن الأمر يتطلب عدة أشجار لإنشاء غابة. توجد أكبر شجرة كاجو في العالم في مدينة ناتال بالبرازيل، زرعها صياد محلي عام 1888. تغطي هذه الشجرة حوالي 7500 متر مربع، ويبلغ محيطها حوالي 500 متر، وهذا بحجم 75 ملعب تنس. تحمل شجرة الكاجو ناتال حاليا موسوعة جينيس للأرقام القياسية لأكبر شجرة كاجو في العالم. إذن ما الذي يجعل هذه الشجرة عملاقة جدا؟ الحقيقة أن لها صفتان وراثيتان غير عاديتين تجعلها تنمو هكذا، حيث تنمو الفروع إلى الجانب بدلا من الارتفاع، ثم تصبح الفروع الجانبية التي تنمو في النهاية ثقيلة جدا لدرجة أنها تلامس الأرض، ولكن بدلا من الاستراحة هناك تنبت الفروع في الجذور، وتبدأ الجذور الحديثة في النمو الأعلى كما لو كان شجرة جديدة. وخلال وقت الحصاد تشير التقديرات إلى أن الشجرة تنتج أكثر من 60,000 فاكهة كاجو. 7. النباتات تستطيع الرؤية. النباتات تحتوي على خلايا حساسة للضوء تشبه العدسات، فهناك نوع معين من البكتيريا أحادية الخلية تعمل من خلال اكتشاف الضوء. وإذا تمكنت الكائنات الحية ذات المستوى الأدنى من العمل بهذه الطريقة، فمن المرجح أن تحتفظ النباتات الأكثر تطورا بهذه الميزة المفيدة. هناك أيضا دليل حديث على أن بعض النباتات مثل الملفوف تنتج بروتينات نعرف أنها تشارك في إنتاج بقع العين، وهذه عيون بسيطة للغاية توجد في الكائنات وحيدة الخلية مثل الطحالب. 6. إرسال استغاثة.
قد تعتقد أن العيش في وسط غابة نائية سيجعل من الصعب وصول المساعدة عند الحاجة، ولكن هذا ليس هو الحال بالنسبة للنباتات. قد تكون غير متحركة لكنها بالتأكيد ليست عاجزة عندما يتعلق الأمر بغزو الحشرات العاشبة. تتمتع بعض النباتات بخط دفاع مثير للإعجاب إلى حد ما ضد التهامها، فعندما تشعر أنها تهاجم فإنها تطلق مادة كيميائية في الهواء تجذب العدو الطبيعي للحشرة الغازية، حيث ينقض العدو ويهاجم الحشرة وبالتالي ينقذ النبات من التهامه. 5. بندو العملاق المترامي الأطراف. بندو هو مثال رئيسي آخر على كيف يمكن للطبيعة أن تعبث بعقلك. عندما تأتي أفكارك حول الشكل الذي يجب أن تبدو عليه شجرة واحدة، يقع بندو في غابة فيشلك الوطنية في ولاية يوتا، وتعتبر الجذوع كلها في الواقع جزء من نفس نظام الجذر العملاق، مما يعني أن كل منها متطابق وراثيا مع الآخر. يتكاثر بندو بمجرد إنبات جذوع جديدة، ويغطي بندو 107 فدان ويزن 6615 طنا. تشير التقديرات إلى أن عمره لا يقل عن 80,000 عام. كان يعتقد في يوم من الأيام أنه أكبر كائن حي على هذا الكوكب، لكن هذا العنوان ينتمي الآن إلى الحصائر الفطرية في ولاية أوريغون التي تبلغ مساحتها 1000 فدان. 4. استشعار خطر غريب. نبات صاروخ البحر الفريد غريب بما فيه الكفاية بأوراقه اللحمية وقدرته على النمو في رمال الشاطئ، والأكثر إثارة للاهتمام هو أن صواريخ البحر يصعب إرضاء جيرانها، فإذا شعر صاروخ البحر أن النبات الذي ينمو بالقرب منه لا علاقة له فسوف ينبت جذورا تمتص العناصر الغذائية منه في التربة بقوة، وإذا كان النبات المعني من الأقارب فإن صاروخ البحر يمتنع عن الامتصاص العدواني للمغذيات ويتركها له. 3. يمكن للنباتات أن تشم. عندما نفكر في حدة حاسة الشم فعادة ما يتبادر إلى ذهننا الكلاب وأسماك القرش. لا نربط عادة النباتات بحاسة الشم، ولكن اتضح أن الشم هو آلية أخرى لبقاء النبات. يمكن للنباتات معرفة متى تنتج ثمارها، أو عندما يتم قطع نبات قريب، أو عندما تقدم حشرة جائعة جارتها. ويمكن لكرمة الحامولة الطفيلية أن تشم نباتات الطماطم، ولهذا السبب فإن مزارعي الطماطم ليسوا مغرمين بها، فعندما تنمو الكرمة من الشتلة فإنها تستشعر نبات الطماطم وتنمو باتجاهها وتلتف حولها وتمتص ببطء غذاء نبات الطماطم. 2. نبات يحب الثلج. خلال فصل الشتاء إذا مررت بالسيارة عبر حقل قمح مغطى بالثلج فهل تتوقع أن ينبت القمح؟ بالنسبة إلى نوع معين من القمح يسمى القمح الشتوي، فإن الثلج ضروري له للبقاء على قيد الحياة في فصول الشتاء الباردة، وهو أكثر فائدة من هطول الأمطار الغزيرة، حيث يساعد الثلج التربة على الاحتفاظ بالرطوبة، وكذلك يعزل القمح والتربة من البرد. فبدون الثلج ستتلف البرودة جذور النبات الهشة وستذبل النباتات وتموت كما لو كانت في الطقس الحار والجاف. لذلك بالنسبة لأولئك الذين لم يعرفوا أن القمح يمكن أن يزدهر بسبب الثلج فأنت تعرف الآن. 1. النحل المحتوي على الكافيين. إدمان الكافيين يجعل حشودا من البشر تنتقل داخل وخارج المقاهي للحصول على القهوة ومشتقاتها، ولكن اتضح أن النحل مرتبط بالأشياء أيضا، فمن الواضح أن 55% من النباتات المزهرة تنتج مادة الكافيين في رحيقها، ومن المرجح أن يذهب النحل إلى الرحيق المحتوي على الكافيين ويتحمس كثيرا لذلك. ففي تجربة سابقة قام الباحثون بملء عبوتين بالرحيق وأضافوا الكافيين إلى إحداهما. كان النحل الذي شرب الرحيق المحتوي على الكافيين أكثر عرضة لأداء رقصة الاهتزاز للنحل الآخر عند عودته إلى الخلية، وهو في الأساس يخبرون بذلك الآخرين عن جودة وموقع الرحيق الذي يعثرون عليه. يسبب الرحيق المحتوي على الكافيين في رقص النحل بقوة أكبر، مما يشير إلى أن جودة الرحيق كانت أفضل مما كانت عليه، وهذا ليس مفاجئا لأن الكثير منا يستخدم الكافيين
الكافيين على الأقل يبدو متحمسا للعمل، ومن المرجح أن تجذب النباتات المنتجة للكافيين الكثير من النحل، حيث أن زوار النحل يقدمون لهم مثل هذه المراجعات المتوهجة، مما يضمن انتشار حبوب اللقاح الخاصة بهم.